اليوم راح نسوي اقوى طبق رز، واللي هو البيلاف الاوزباكي. بسم الله. هذه المكونات مالتنا كلش بسيطة وكلنا نقدر نسويها بطريقة كلش سهلة. نبلش. انا راح استعمل جدر الضغط من شركة الحافظ brand ميديا. راح نفتحه وراح نخليه على خيار السوتيه، واللي هو نحمس بالفرنسي، sauter يعني حمس. صار الجدر حار، يطلع لنا هنا hot. اول شيء راح نحط الزيت مالتنا، ربع طن زيت. وهسه راح نخلي اللحم مالتنا، انا قطعته مكعبات، راح نحمسه كلش زين. اهم شيء يطلع بيها لون، لان طعم البيلاف من اللشعه مال اللحم. هذا ال Maillard reaction، الشكر داخل اللحم بدا يتكرمل، فطلعنا نكهة لحم مركزه. لازم كل الجهات اللحمايه تتغلف. راح نقلب هاي اللحمايات، هاي الكرمله اللي احنا نريدها. بصل مقطع راح نخليه فوقاها، وهذا هم شوية ينحمس، مو هوايه، بس نعطينا النكهة مال البصل. البهارات مالتنا: كمون حب، ملح حطه هسه، فلفل اسود ورقة واحدة غار، واحد فلفل اخضر، اذا ما تحبون spicy مو لا تخلوه، وربع طن ثوم. هسه هذول نعطيهم تقليبه سريعة بحيث بس كل شيء ينخلط مع بعض. ممتاز. تشوفون هاي الرطوبه؟ راح نكتم بيها الضغط. هسه راح نجي هنا نوقفه، نسوي له cancel، بعدين منيو. هسه راح نجي هنا على ال pressure cook، واللي هو هذا الخيار، 40 دقيقة، نقول له start، ونتأكد انه هذه مسدودة بدون لا مي ولا اي شيء. الضغط الموجود والرطوبة الموجودة هو راح يكتم لنا اياها ويعطينا نكهة لحم مركزة. خلص الوقت، راح نجي نفتح هذا ال valve ونطلع البخار. بسم الله. هسه الروائح راح تبدي تطلع، ريحة اللحم والبهارات كلش طيبة كلش. نزل هذا ال valve، هسه نقدر نفتحه. اوف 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 اوف، باع اللحم شلون صاير، ريحته مخيفة. نعطيه تقليبة خفيفة بس، تأكد انه مستوي ذايب. هذا المرق اللي راح نطبخ به باقي المكونات. اول طبقة جدا مهمة راح تكون الجزر، راح نوزعها على الوجه. هنا عندنا حمص راح نخلي شوية، وهنا عندنا زبيب راح نخليه همين. راح نضيف التمن مالتنا همين، نحطه على الوجه، نسوي طبقات layers. وهسه راح نضيف المي مالتنا بدون ما نخرب الطبقات، بس بال spatula هيك بس نكسر التمن حتى يتفكك. جاهزين، راح نسد الباب. هسه راح نختار اختيار ال rice، menu، ندوس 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 رز، نقول له start. هو راح يشتغل على راحته، بس نتاكد ان ال valve مالتنا هذا مسدود حتى نكتم بخار. خلص الوقت مالتنا، راح ندوس cancel، نفتح ال valve. ريحة التمن ترست المكان، واحنا صايمين وجوعانين راح نموت. نفتح الضغط. ما شاء الله، بعد التمن شلونه نثري ويخبل. صراحة اخليه بس شوي يهدى ونقدم. هسه راح نشيل اللحم والجزر والخلطة ونحطها فوق. العصارة مع الجزر شنو صاير. انا عندي حمص سويته crispy، راح نحطه فوقها. هذا راح يعطيني هيك قرمشة رهيبة. تمام، بلاف مالتنا صار جاهز، سويناه بجدر طبخ ميديا من شركة الحافظ. في مالنا. Who's not fasting? يلا give me what do you think? I cannot try. ها، حسيته good? Momo. One more, sir. Yeah, take more. Come, come, try. Ah, very good. Ah, salt is good, حسيته? Everything okay.